اول ما فهمت كل هذا تقول لي دكتور هو تخبرش حدا تخبرش حدا. وعرفت انه هو مش مخبرينه. شو بدك تكذب تكذب؟ قول له والله اهلك بخير، اهلك كلهم ما فيهم شيء او كلهم بدهم عمليات. ورغم كل هذا الدمار والبراميل، لك تصور ذات على درعا بالمعركة هاي تبع المدينة ب 24 ساعة 1200 برميل. 1200 برميل يعني رقم لا مخ يستوعبه ولا قائد عسكري ولا هتلر. دقت عليهم الطيارة البرميل وطالعناهم من تحت الرمل، يعني معجزة. هاي اللي صارت بنصيب معجزة. 3 أطفال وأمهم وأبوهم وأختهم استشهدت عمرها 17 سنة. هاي آخر عيلة كانت عم تطلع، ظلت خلفت عن القافلة تبع اللاجئين اللي بروحوا على الأردن. ظلت هاي العيلة. بعد ما مشيت القافلة ب10 دقائق اجت الطيارة نزلت البرميل. الأم برات البيت واقفة والأب منصدم كلمة ما حكى. حصلت أول امبارح إنه كل الناس فجأة كانت عم تفطر. كل الناس ما راح خبر الطيارة، كان الوضع هادي صار له فترة. ما حسيت غير شيء عم بيهوي عليه. كل الناس عاشت نفس لحظة الرعب، سواء أطفال ولا شيوخ ولا كبار. مشكلة الرعب صوته كان مزعج، كان حتى مميز غير عن البراميل اللي سقطت حوالينا. أما يعني الكل عاش نفس لحظة الرعب. نزل على العيلة اللي هي جزء أقل عيلة ارتعبت. استشهدت عائلة كاملة مع طفل. صارنا 3 أيام كان متأكد إنه كل بيت عايش حالة ما بعد الرعب، اللي هي انه مش قادر يرجع يمارس حياته الطبيعيه. كل بيت مش قادر يمارس حياته الطبيعيه. بعد عيال اخر شيء سرافيس. جاسم مره انا وعم نصلح الموتورات زت سرفيس فان. شو عم تزت انت وين؟ على مقر؟ طب مقر عسكري ما بنزلت له فان. معناته انت مثل ما يقول اخوه ماهر طبعا، يقول لك احنا حكمنا سوريا 8 ملايين بدنا نرجعها 8 ملايين. يعني تتضمن مو بس انه عقاب جماعي وغصب جماعي. صوت البرميل مع انه للحظات 10 ثواني هو نازل بيضل بمخيلتنا ومخيلة الاطفال لحظات، دقائق، ساعات، ايام. بجوز في اطفال، يعني في دراسات حاليا عن مراكز الصحة نفسيا عملت دراسات عن الاثر النفسي اللي عم يتركه البرميل في الأطفال مو بالكبار. فالنتائج كانت مرعبة صراحة. هذا 4 سواق بيجي بالبرميل. هذا البرميل وزنه نص طن 500 كيلو. هذا الساعة البرميل عبارة عن تفصيل يدوي. بنحط نوعية دوارتكس نوع متفجر، فتيل متفجر سريع الساعة. بيحط الفتيل هون ولما يكبس ضغط البرميل تنزل بيعطي البورد شو ساعة كهرباء، بيعطي ساعة. فبولد انفجار البرميل. هذا فيه 4 سواعق. البرميل ونص طن. البرميل أقل من هيك بيكون في ساقين أو 3 ساقين 3 ساقين 3، بس الحجم الكبير 4. الطفل اللي وصلني هو الطفل الوحيد الناجي من أهله، عمره تقريبا 19 سنين. لأنه كان رايح يعني خارج المنزل شوي، كان راح يغسل في المغسلة، نجا من الموت. وأهله 7 استشهدوا. فهو إصاباته خفيفة، كانت عنده كسر بعظم الساعد، عنده بعض الجروح في وجهه، بعض الجروح في جسمه، إصابات بسيطة.
لكن الأثر النفسي هي يعني هي الجروح الجسدية بسيطة تشفى، أسبوع زمان 10 أيام تشفى. لكن المصيبة الأثر الجرح النفسي اللي يظل إنه راح تظلها الله أعلم. يعني الشخص فقد عائلته كاملة دفعة واحدة، فما بتخيل شو المصيبة اللي راح يعيشها. طاغي يعني هلا شفت بني ادم طاغي يفكر بطفل او بمرأة، ما بفكر كيف بزت برميل بيجي على المدنية تهجروا جوع العالم، شرد العالم، مشان هاي العالم تبطل تكون حاضنة شعبية للفرق. ما هي مشكلة البرميل خلص ترك أثر نفسي أكثر. كيف البرميل بيترك بالأرض جورة كبيرة، ترك بنفسية كل واحد عاش لحظة البرميل أثر نفسي أكبر من الجور الحفر يعني الأثر بالأرض. الأثر النفسي اللي عم يتركه البرميل مميز، غير عن القذائف. تسقط قذائف كثيرة حوالينا ويستشهد فيها ناس ويصاب فيها ناس، لكن البرميل طريقة يعني عقاب مرعبة. كل واحد كان قاعد بالبلدة فكر انه البرميل نزل عليه. انا شخصيا كل واحد شفته هو فكر انه البرميل نازل عليه، فالرعب يعني بيقين تام انه البرميل نازل علي، انه هاي لحظة انتهاء حياتي. تخيل انت انه تكون على يقين انه هاي لحظة انتهاء حياتك بعد 10 ثواني. لك في ولادات وانا عم ندفن شهيد وانا عم يتجوز الثاني، وفي نسوان عم تولد، وطالما في نسوان عم تولد جيلنا راح يروح. جزء طول معنى الحكايه، لانه كل شيء بعلمه بيد رب العالمين، لكن الجيل اللي راح يطلع شربان ورضعان من هاي الثوره. هلا في بالنسبه لنظام بشار المجرم، التاريخ سجل براءة الاختراع باسم بشار الأسد ونظامه باختراع البراميل العمياء، آلة قتل نوعية يعني كانت. فالتاريخ لن يرحم. هو أكيد هو مثل أي طاغوت من طواغيت العالم ماشي للنهاية، لكن الكل عم يسعى إنه تطول النهاية، نتبعد النهاية. هي شيء صراحة خسارة لسوريا. برنامجنا مبين 1+1=2، احنا عدونا بشار الاسد.